اكتر حاجه كده بتريحني، وممكن حتى انوم كويس، يعني انه يكون عندي طقم ظبط او حاجه كده في مزاجي واتعملت يعني. ده كده انا قمه السعاده وقمه النوم. ازيكم يا احلى بنات في الكون؟ اخباركم واموركم؟ اتمنى تكونوا بخير وبصحه وبعافيه. الليله فيديو عن مشتريات كان عملتها من شي ان. بالضبط عملت الاوردر دي يوم 8/5. كنت مقلقه جدا انه هو ما يصلني للعيد المشتريات دي، لانهم دائما كانوا الفتره الاخيره بيكتبوا انه قد يتاثر الشيبينج بالظروف تحت الكوفيد 19. المهم الحمد لله بانها وصلتنا زي يوم الاربع تقريبا، والعيد كان يوم سبت، فالحمد لله يعني وصلت في مواعيد مناسبه. حوريكم كل حاجات بالتفصيل، حاكون خدت لكم شكل المنتج مثلا هنا او من هنا، والسعر بتاعه والتوتال بتاع الشيبينج حيظهر لكم في النهايه. يلا نشوف الحياه بالتفصيل. من الحاجات اللي طلبتها هي البلوزه اللي انا لابساها دلوقتي. البلوزه جميله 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 خالص خالص. طبعا اول حاجه انا اعتبر بلس سايز، هكون برضو كاتبه لكم كل قطعه السايز بتاعها بالظبط شنو. البلوزه حلوه خالص خالص خالص. هي شيفون، لكن الشيفون ما شيفون هقول لكم شنو يعني، ما شيفون، في شيفون بايخ كده ما عارفه اوصفه، لكن في شيفون بايخ، هي لا ما شيفون البايخ. بعدين الديتيلز جميله نظيفه كده. في ربطه، الربطه دي طبعا بنوت كده لذيذه شديد يعني، بناتيه خالص. الطول بتاعها معقول ظريف. لابساها دلوقتي مع بنطلون اسود. البلوزه حلوه يعني، عجبتني شديد. بعدين الشكل في الصوره صراحه اداني انه ده دانتيل، ما عارفه ليه لكن فعلا اداني احساس ان الجزء ده مغطى بدانتيل، لكن حلوه عموما، حلوه شديد ومقاسها مظبوط خالص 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 خالص. يلا اوريكم القطعه الثانيه. يلا اوكي، تاني قطعه طلبتها هي البلوزه دي ومعاها سكيرت. البلوزه فظيعه عجبني جدا جدا. الكم لذيذ كده، وبرضه هي شيفون، لكن نوعية الشيفون اللذيذة يعني. ما سخنة خالص، لكن طبعا خفيفة، لازم يتلبس من تحتها. هسه لابسة من تحتها التوب. اللون بتاع البلوزة بالضبط زي ما في الموقع، بالضبط زي ما استلمتها. الاسكيرت شوية مقلبت فيه، انا عجبني البرنت بتاعته جدا جدا جدا، شكله بس لانه عجبتني البرنت فما انتبهت ليه باقي التفاصيل. هو طلع قصير شوية، او انا ما قاعد البس قصير. اوريكم ليه. هي البرنت دي الكوميكس دي، تحت الكوميكس هو ابلاسيه مكسر كده وستان. برضو انا ما كنت منتبهه لانه هو ستان، ما مشكله يعني، ممكن الزول يلبسها في البيت ولا كده. حلوه خالص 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 خالص. فيعني دلوقتي دي القطعه الثانيه، حسيت ان انا مغيره يعني، مغيره فعلا في طريقتي تحت اللبس، في كده حاجات شكلها انيقه اكتر، كلاسيك اكتر، ما عارفه. المهم عجبوني شديد. هي بس المشكله في السكيرت، لكن نلبسه في البيت برضو عنده علينا حق، مش كده؟ طبعا اكيد هخلي لكم كل اللينكات بتاعت القطعه اللي اخدتها تحت في صندوق الوصف. القطعه الثالثه طلبتها هي الدريس ده، عجبني جدا، مكيفني خالص يعني، مكيفني خالص خالص. القطعه دي لما طلبتها كانت مكتوب جنبها كلمه نيو، وما كان في عليها اي ريفيوز يعني. انا بس قويت قلبي صراحه واخدته. هو الالوان بتاعته جميله شديد، عجباني خالص. بحب الفكره بتاعت ورود الصغار دي وكده، بحسها انها انوثه يعني. بعدين في ربطه هنا برضو، ربطه كده صغيره شويه. الاستيكه دي ماسكه شويه، لكن يعني ما موضوع، ما قصه كبيره، ما يعني ما مؤلمه. وهنا في كرانيش شايفينها. المهم فستان فيري فيمينين، حلو جدا، بنوتي كده وانيق، و حاسه روحي ليلي كده، اميره كده، ما عارفه يعني. الفكره بتاعت القصه مريحه، وبتدخلك كده في كلاس تاني، او بتدخلك في، المهم انتي بنوته، انتي رهيبه، انتي سمحه، انتي كده. ده الدريس الثالث اللي اخدته، وصراحه انا مبسوطه بيه جدا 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 جدا. حلو يعني، انا طولت شديد صراحه، ما قاعد البس فساتين. برضو خامتها حلوه، ما عارفه خامه شنو، حاجه اتقل من انها شيفون،
وقطن، بين الشيفون والقطن، ما عارفه نوع الخامه شنو، هتاكد. وطبعا طلبت ليسيرين معاي لبسه للعيد. كانت اهم حاجه الفكره الاساسيه في موضوع لبسه العيد انه اطلب لها سكيرت. نهائي ما عندها سكيرت. سيرين زولة بتاعت بناطلين معظم الوقت، لكن كانت طلبت بانها عايزه سكيرت. هنا في المحلات اللي حوالينا ما لاقاني سكيرت، ولو لقيتهم شورت، يعني جيب سكيرت كده. فلقيت في شي ان في سكيرتات جميله جميله للعمر بتاع سيرين، فاخدنا سكيرت وبلاوز على اساس انه يتلبسوا مع بعض. طلعوا تحفه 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 يعني. دي هو السكيرت احمر بابيض. ما تتخيلوا الكواليتي بتاعته رهيبه رهيبه. هو طبعا جاي عليها طويل، جميل خالص خالص. الكواليتي الخامه بتاعته تهبل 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 حلوه. يا ريت لو في السكيرت بتاع الكوميكس. البلوزه اللي خدناها على اساس انها تتلبس مع السكيرت دي، اللي هي الخامه هنا اسمها عش النمل تقريبا، مش كده؟ وهنا الكم المنفوش ده. الكم المنفوش ده اصلا موضه باي ذا واي لكبار ولصغار. فاللبسه طلعت عليها حلوه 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 حلوه. هخلي لكم صوره لها هنا وهي لابساها، طلعت فيها حلوه جدا جدا. وحبت السكيرت خالص. طبعا ما ممكن تدخل شي ان وما تيجي ماري بالاكسسوارز، حتبقى من سابع المستحيلات يعني. ما انا سماح لازم امر على الاكسسوارز. اول حاجه حبيت انه اخدها هي شنطه. كنت بفتش على شنطه، عندي شوز معينة ما عندي ليها شنطة، فلقيت في شي ان حاجة مناسبة ليها، اللي هي هنا من برا شفافة ومن جوا فيها القطعة دي براها هنا كده بالذهبي، حلوة شديد يعني، لون على نود. ده معاها السلسلة دي، جات معاها من جوا على اساس انها تتركب بيها وتشال على اليد. انا معظم الوقت بفضل بانه اكون شايلاها كده بيدي. حلوة شديد الشنطة. وبرضو هخلو لكم السعر بتاعها هنا. حلوة، مقاسها ظريف يعني. هي طبعا ما بتشيل حاجات كثيرة، يا دوب موبايل وشوية حاجات. شنطة صراحة اشتريتها على اساس انها تتلبس مع الشوز ده. الشوز ده مغلبني. هو عامل كده الكعب بتاعه مغلبني خالص خالص. شوز نود، هو جوكر يعني بالنسبه لي. فعلا بقدر البسه مع اي حاجه، لكن ما كنت الاقي له شنطه مناسبه. كنت عادي ممكن البس الشوز مع اي شكل شنطه، ما عندي مشكله. انا يعني قاعده افتكر انه الحاجه دي برضو يزماتشي الشوز مع شنطه اسود، مع شنطه رمادي، whatever، ما عندي مشكله. لكن كنت حابه فكره انه يكون عندها شنطه ماتشنج، والحمد لله لقيتها في شي ان وسعرها كان مناسب شديد. كمان طلبت نظاره. النظاره جات في جيب عامل كده، ومطبوعة هنا محفورة فيه كلمة شي ان. unfortunately النظارة ما ادتني مزاجي للنهاية، مع انه انا بحب النظارات خالص خالص. كان ظاهر فيها فينجر برينتس كده وجات مكسورة. جا الفريم اللي هو الفريم ده مكسور، وزي في شختة كده هنا وهنا. ما عارفة يعني. هي ما غالية طبعا وما ممكن ترجع النظارة، لكن يعني الزول كان عنده مزاج فيها بجد. قدر ما كان عندي مزاج فيها قدر ما الموضوع جات للأسف الأسيف. المهم أخدت تاني أكسسوارز هوريها لكم برضو. أخدت للموبايل الجراب ده، شكله زي الجلد كده، جميل خالص خالص. عايزين بخد يدي صابعي كده، حلو خالص خالص. برضه هخلو لكم اللينك بتاعه تحت. حلو ورخيص، وهو طبعا بلاستيك، لكن يعني الفينيشنج بتاعه حلو شديد، مدي على انه جلد. فحلو حلو جدا جدا جدا. طلبت تاني برضه كفر بتاع موبايل. الكفر التاني هو كده اسود فيه جليترز كده بالسيلفر. الحاجه الحلوه انه جات معاه التشين دي على اساس انها تركب كده وكده. طبعا مفروض الصقه يعني. حلوة حلوة حلوة، عاجبني شديد. برضو ده من الحاجات عاجبني شديد. انا صراحة الكفرز يعني ممكن كان اشتري اكتر، لكن قلت كده اجرب ديلا يعجبوني يزبطوا معي بعدين امشي اشتري تاني. فديل بالنسبة لي كانوا تجربة وكانت حلوة شديد. حلوين. عندي اكسسوار قبل كده كانوا وريتكم له في فيديو كان عملته لمشترياتي من فورديل، هخلي لكم اللينك بتاعه هنا. الاكسسوار ده عقد في منه لونين، عندي منه لونين. عندي مشكلة كبيرة في انه القى لهم حلق مناسب ريلي يعني. انا ما قاعد احب الحلقان الصغيره، بحب حلق واضح يعني. العقد اللي انا قاعد اتكلم عنه هو ده. عندي منه لون تاني، عندي منه لون على بينك نحاء بصلي كده. الحلقه اللي كان اخدته له من فورديل طلع ما مناسب، لانه ما فيه ابيض، ما فيه اللون الابيض، داك اسود وذهبي بس.
فحسيته ستيل بعيد. فهسي في SHEIN لقيت حلق حلو جدا جدا جدا، عينوا له، شوفوا جمال الحلق، هو رينج حلو يعني الشكل من جوا ومن برا. فشوفوا شوفوا الجمال يعني كده يا دوب انا طقميه زبط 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 ياو زبط. تاني اكسسوار اخدته من SHEIN الحلق ده، شوفوا حالاته كيوت وناعم ناعم بمبوشي كده، حلو حلو حلو. اخدت معاه الخاتم دي، يعني كانت فكرتي طقمته، حاولت اطقمه من بعض على اساس انه ده بس حاجه سلكه كده مفرغه وفيها دوت ابيض، بير لولو او بير لونه ابيض. هنا برضو حاولت اشوف اقرب حاجه للفهم، اخدت ده مفرغ هو وفيه الدوت اللونه ابيض دي، حلو. شايفين جماله؟ جميل جميل جميل. يعني برضو انا يعني الحاجات كلها انا حلوه، انا بنوته في من حلو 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 يا جماعه. طلبت تاني ليا من SHEIN الاظافر دي، تقريبا العلبه فيها 500 ضفر تقريبا، طولهم حلو عنوا ليهم. يعني الناس بيحب ضفور طويله طويله، هي حلوه اوريدي جاهزه. بعدين بالمقاس انا تقريبا الصغير عندي ده، تقريبا ده مقاس الصغير عندي، فهي بتتلكى بتتلصق طوالي بعد ذاك مناكير و فمقاسها حلو شديد. برضو هاخد لكم انه كان سعرها كم. طلبت كمان الرينج دي اللي هو بتكون خدت فيه هنا علبه المناكير، وبتاخديه وبتبدي تو ابلاي، بيكون سهل شديد التعامل معاه. طلبت تاني حاجتين هم ما يعتبروا لا ميك اب لا اكسسوارز لا اي حاجه من دي، لكن هم فعلا حاجات مهمه بتنفعنا في البيت. اول حاجه طلبتها هي دي الأداة بتاعة تنظيف الودان، بأن هي مور سيف من استخدام الطن بتاع الخشبة ده بتاع الأذان بالذات للأطفال. فجبت منها وفعلا استخدمتها، حلوة شديد. بتجي معاها قطعة اسبير، معاها 16 قطعة اسبير، ظريفة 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 جدا. يعني فعلا استخدمتها مع سيرين، كويسة خالص خالص خالص. اشتريت كمان من SHEIN الجلوفز تحت الأكياس دي، الجلوفز بتاعت الأكياس فيهم 100 قطعة. أيوه الكيس ده فيهم 100 قطعة. يعني وبالمناسبة عندهم ماسكس عندهم كده، فبجد دي هي مشتريات بسيطة لكن مهمة وعملت فرق. يعني هي دي كل مشترياتي من SHEIN. أتمنى تكون عجبتكم. الموقع ده بتقدروا تطلعوا منه لبس خرافي. مؤخرا شايفه حتى فيه بقى فيه شكل العبايات الخليجي، بقى فيه الحاجات شكل زي الجلاليب بتاعت بيت، بقى فيه فساتين وحاجات بتاعت سهره وبلوزات وكده بتاعت سهره. الموقع ده تحفه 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 تحفه. يعني شديد بانه انا ليتر اون الفتره الجايه اطلب ثاني وثالث وعاشر ان شاء الله. اكتبوا لي تحت في صندوق التعليقات يا قطعه من القطع دي عجبتكم اكتر، ولو مجربين اي حاجه بلس سايز من SHEIN اكتبوا لي تحت في التعليقات وحطوا لي اللينكات بتاعتها عشان انا استفيد، لان انا فعلا دي اول تجربه بتاعت ملابس ليا من SHEIN. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، كان خفيف عليكم، واتمنى يا رب الاقيكم في فيديو تاني. باي.